اليوم ما كانش تهم النتيجه، كان يهم الاداء، كيفاش نقدروا نخرجوا البالون، كيفاش نحاولوا ما نضيعوش كرات، الفرص يجيونا نسجلوهم، اي اهم حاجة. وكما قلت لك هي مباراة وديه، قاعدين نحضر البطولة كاس افريقيا ان شاء الله، ومازلنا مباراة وديه مع بوروندي. نحاول ان شاء الله كما قلت لك نخدموا ونحضروا النهائيات ان شاء الله. خدمنا ça fait 15 يوم مع المدرب، خدمنا اللياقة الحمد لله. اليوم 90 دقيقة اللاعبين كانوا واجدين، كاع كانوا حاضرين بدنيا الحمد لله، هذا اهم شيء. واهم شيء ثاني خرجنا بدون اصابات، هذه ثاني حاجة مهمة الحمد لله يا ربي. ان شاء الله نكملوا على هذا المنوال ان شاء الله ونفرحوا جمهورنا ان شاء الله. Plus les jours vont avancer, plus on va être mieux. On a bien travaillé physiquement avec le staff aussi. Donc voilà, on fait le maximum pour être prêt. Ouais, ça sera encore plus compliqué. 15h, bien sûr, il fait encore plus chaud. Mais comme j'ai dit, c'est bien, ça va nous habituer. Et il faut qu'on joue sur des fortes chaleurs, comme ça, on sera prêt.